بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي تلاميذ السنة الثانية ابتدائي، مرحبا بكم مجددا في حصة أخرى من حصص اللغة العربية. نبقى دائما مع المقطع الثاني تحت عنوان الموروث الحضاري، الوضعية الجزئية الثانية، الحصة الأولى، نشاط فهم المنطوق، تحت عنوان إعداد جرد للتراث. الآن عزيزي التلميذ، أرجو منك الاستماع الجيد للنص المنطوق، وحاول أن تفهم معناه لتجيب عن أسئلتي. استمع معي جيدا. إعداد جرد للتراث. سعاد تلميذة نجيبة ومجتهدة، انضمت إلى فوج. كلفتهم المعلمة بإعداد جرد للأشياء القديمة من التراث وكتابة بطاقة فنية لكل مادة. قالت سعاد لزملائها وزميلاتها: نتبع في نشاطنا الخطة التالية. تقوم أنت يا عمر برسم جدول للتصنيف، وتقومين أنت أيتها الصغيرة حنان بتسجيل عناوين البطاقة الفنية. أما أنتم أيها الأطفال وأيتها البنات، فليأتي كل واحد منكم بصورة أو رسم لمادة من التراث في منطقته. عزيزي التلميذ، بعد استماعك للنص المنطوق أجب عن الأسئلة التالية. ركز معي في السؤال الأول: ما العمل الذي قام به التلاميذ؟ أعيد: ما العمل الذي قام به التلاميذ؟ تعرفنا في النص المنطوق التلاميذ قاموا بعمل كلفتهم به المعلمة. تذكروا ما هو هذا العمل؟ أحسنت عزيزي التلميذ، إجابتك جيدة. قام التلاميذ بإعداد جرد للأشياء القديمة من التراث وكتابة بطاقة فنية لكل مادة. أعيد، ركز معي. قلنا قام التلاميذ بإعداد جرد للأشياء القديمة من التراث وكتابة بطاقة فنية لكل مادة. أحسن. ننتقل الآن إلى السؤال الثاني. تذكر معي عزيزي التلميذ واذكر بعض الأشياء التي قام التلاميذ بتصنيفها وتسجيل عناوينها. أعيد السؤال مرة ثانية. اذكر بعض الأشياء التي قام التلاميذ بتصنيفها وتسجيل عناوينها. تعرفنا في النص أو في الوحدة السابقة، تذكر معي، تراثنا غني بمجموعة من الأشياء من بينها. أحسنت عزيزي التلميذ. نعم، من بين هذه الأشياء التي قام التلاميذ بتصنيفها نذكر بعضا منها. ألبسة تقليدية. لاحظ معي، ألبسة تقليدية من مختلف ربوع الوطن. ماذا أيضا عزيزي التلميذ؟ أحسن، حلي تقليدية. لاحظ معي الصور، حلي تقليدي. أحسن. ماذا أيضا؟ نعم عزيزي التلميذ، أحسن، أدوات مطبخية مصنوعة من النحاس. لاحظ معي مجموعة من الأدوات المنزلية أو المطبخية. مادة صنعها هي النحاس. ماذا أيضا؟ أحسن، أدوات مطبخية مصنوعة من الخشب. هذه الصورة تمثل صورة قصعة نستعملها في المطبخ. ماذا أيضا؟ أدوات مطبخية مصنوعة من الفخار. لاحظ معي، هذه الصورة تمثل صورة جرة مصنوعة من الفخار. نعم، ماذا أيضا؟ من يتذكر؟ أحسن عزيزي التلميذ، أيضا قام التلاميذ
الشباب يلعبون لعبة رياضية تقليدية. الآن ننتقل عزيزي التلميذ إلى السؤال الثاني: ما هو واجبنا نحو تراثنا؟ قلنا تراثنا الجزائري متنوع، ما هو واجبنا تجاهه؟ نعم أحسنت، واجبنا تجاه تراثنا هو المحافظة عليه، المحافظة عليه والاعتزاز به والتعرف عليه. نعم الآن ننتقل إلى النشاط الثاني. النشاط الثاني يقول: أربط كل شخصية بالعمل الذي قامت به. أعيد السؤال: أربط كل شخصية بالعمل الذي قامت به. الشخصيات هم عمر، حنان، الأطفال والبنات. ركز معي الآن. الأعمال: تسجيل عناوين البطاقة الفنية. هذا أيضا نعم رسم جدول التصنيف. نعم إحضار رسم أو صورة لمادة من التراث في المنطقة. الآن ركز معي عزيزي التلميذ، لدينا الشخصيات، الأعمال. الآن أربط كل شخصية بالعمل الذي قامت به. نبدأ عمر. ما هو العمل الذي قام به عمر؟ أحسن، إجابتك ممتازة، رسم جدول التصنيف. نعم قمت بالربط الصحيح. الآن الشخصية الثانية حنان. نعم أحسنت عزيزي التلميذ، تسجيل عناوين البطاقة الفنية. ممتاز. وماذا أيضا؟ الأطفال والبنات. أحسن، إحضار رسم أو صورة لمادة من التراث في المنطقة. نعم أحسنت عزيزي التلميذ. انتبه معي الآن إلى النشاط الثاني: ألاحظ الصور وأعبر عنها. لدينا مجموعة من الصور. الصورة الأولى، لاحظ معي الصورة الأولى، الصورة الثانية، والصورة الثالثة. لاحظ جيدا هذه الصور. سأترك لك بعض الوقت لتلاحظ الصور. نبدأ بالصورة الأولى. بعد ملاحظتك للصورة والتمعن جيدا، أحسنت تعبيرك صواب. هذه آثار رومانية بمدينة جميلة الأثرية. لاحظ مع الصورة. الصورة قلنا تمثل آثار رومانية بمدينة جميلة الأثرية بمدينة سطيف بالجزائر. ويوجد أيضا آثار رومانية في مختلف ربوع الوطن. نذكر منها مثلا ولاية قالنا يوجد بها المسرح الروماني. أرجو منك زيارته عزيزي. نعم الصورة الثانية. لاحظ هذا الرجل، تمعن جيدا معه. أحسنت عزيزي التلميذ، يرتدي الرجل التارجي. هذا الرجل نسميه الرجل التارجي، زيا مميزا، حاملا سيفا بيده. لاحظ معي السيف دليل فروسيته. نعم الرجل التارجي من المنطقة الصحراوية بالجزائر. ننتقل الآن إلى الصورة الثانية. لاحظ الصورة الثانية. ماذا تمثل الصورة الثانية؟ بعد التمعن فيها وملاحظتها جيدا، نعم إجابتك صحيحة، حلي فضية تقليدية ترتديها المرأة للزينة. سوار وهذا عقل. كانت المرأة الجزائرية وما زالت ترتدي هذه الحلي الفضية التقليدية للزينة في المناسبات وفي سائر الأيام. الآن بهذا عزيزي التلميذ نكون قد وصلنا إلى النهاية. شكرا لكم أبنائي على حسن المتابعة والإصغاء، ونلتقي مجددا